الزينين، toujours مع زيدان سنغافورة les vlogs تاعنا. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. رانا toujours مع ليالي جاكرتا، نديكوفرو خطره على خطره الحياة هنايا. اليوم رانا في جولة ليليه يا خويا، ليالي اندونيسيا. خلونا نتعرفوا على هذا البلد حبه حبه. سقسينا شي ناس، قلنا لهم est-ce que تعرفوا الجزائر؟ قال لك ما نسمعوش بها. يا بابا بابا، والله غير يعرفونا ويبغونا، ما شاء الله يا خويا، واش نقول لك. المهم هذه هي الحياة الليلية هنايا في جاكرتا يا خويا. الترنديف داير حاله، انت تقول له هنا ما كاين والو، بصح هو راهم دايرين حاله. لا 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 لا، القرعة ولا قرع ديروا l'amour في الزرع، يا القرعة ولا قرع ديروا l'amour في الزرع. قال لك عزه وباندو وين يروحوا يتقاودوا. المهم عزه وباندو وين يروحوا يتقاودوا يا خويا. شكرا مقودها، ما عليش قوديه. المهم هنايا اندونيسيا كنا دايرين نظره تاع الاسلام، هما c'est vrai مسلمين، عندهم هذا ال Grab. ال Grab هما هنا بالموطوات هادو، عاوض اللي تدي طاكسي دي moto خويا، booking يجي يرفدك يوصلك وين راك باغي وتجي رايح يا اصدقائي الطيبون. المهم الحياة الليلية هنايا في جاكرتا هذه هي، الموطوات والعباد، وراكم تعرفوا تشوف الفيديو تعرف est-ce que البلاد راهي متطورة ولا البلاد داخله في حيط ولا البلاد وين صاده، ما راناش عارفين. المهم بلادنا والله غير شابه. تحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. صح هذه هي جاكرتا، هذه هي. المهم ما غريناكمش، ما كذبناش عليكم، ناتيكم بالجديد toujours. زيدان سنغافورة، الحقيقة والواقع المعاش. المهم تهلاو لي في رواحكم اصدقائي الطيبون، فيديو قادم ان شاء الله. كان معكم زيدان، زيدان يا زيدان، زيدان. كيف يقولوا بالاندونيسيه؟ Aku cinta Algeria.